بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم حبيباتي، رجعت لكم اليوم بفيديو جديد. جبت لكم البروكلو بالمرقة بيضة، يجي لذيذ وسخون مع البرد. البروكلو ب la sauce بيضة بالحمص بطريقة سهلة وبسيطة، نحضروه مع بعضنا ان شاء الله. بسم الله، نبداو بالمقادير. عندي البروكلو غسلته مليح وفورته، وعندي الحميصه، الحمص نتاعي طايب ومحطوط في الفريجيدان، وعندي البصله، وعندي الثوم قريب 5 حبات ثوم، بصله متوسطه، والحمص طايب كما قلت لكم، وعندي البطاطا تقريب كيلو، راس فلفل خضر، وعندي الدجاج طرف الدجاج. بسم الله، نحط الزيت، نحط حوالي 3 مغارف زيت في الكيكوط نتاعي، ونحط البصله والثوم وطرف هذاك تاع الدجاج مع الزيت، ونحطهم يتقلاو، ونرجع لكم بهذه الطريقة. يجي واحد لاصوص بيض ما شاء الله. هنا تقلات البصله نتاعي والثوم مع الدجاج. نحط درك البطاطا، نزيد نقليهم شوي ونزيد عليهم التوابل. واش نحط انا للمرقه بيضة؟ نحط راس الحانوت، ما نكثرش، شوي الكركم، واللي حطيته قبل الكزبر، رشه فلفل كحل. نخلط كلش مع بعضاه، ما ننساش الملح. هذا هما المكونات نتاع لاصوص تاعي. نحطو فوق النار، ما ننساش الجنجبيل، حطيت طرف تاع الجنجبيل، تعرفوا يتوالم مع المرقه بيضة. هذا هو كل شيء. درك نحطو يتقلى ونرجع لكم. هنا تقلى حبيباتي مليح حتى انا خرجت الزيت نتاع القليه نتاعي. مرقت بالماء سخون قيس ما نغطي الخضرة برك، ونحطو فوق النار، نحط الكيكوط تاعي فوق النار طيب. هنا نروح للبروكلو نتاعي، نديرلو الخلطة باه نقليه. حطيت الملح والكركم وفلفل كحل، وحطيت عظمه. نخلط مليح العظمة نتاعي، نزيد لها مغرف زيت. هذا هو الخليط اللي راح نديرو البروكلو نتاعي باه نقليه. نحط مغرف فرينه، نحرك كلش مع بعض. هذا هو الخليط نتاعي حبيباتي. هنا نجيب البروكلو نتاعي، ندير له هذا الخليط، نحط شوية دبشه، تعرفوا الدبشه تزيد البنه على البروكلو كيما ديروه مع الخلطة وتقليوه، يتكل حتى بلا la sauce. انا هنا نحب ندير له la sauce بيضاء. هذا هو البروكلو نتاعي، نحطه في الخلطة حتى نكملو كامل، ونسخن الزيت. عندي الزيت هاي تسخن في المقله، نقلي البروكلو نتاعي ونحطه في la sauce بعد ما طيب. نحل على الكيكوط نتاعي ونحط البروكلو نتاعي في الكيكوطه، يتشرب من la sauce هذيك البيضة ويجي ما شاء الله. ها هو كي قدامكم. هنا كملته بعظمة واحدة، حطيته في المقله نقليه حتى يصفر اللون، نقليه من كل الجوانب. انا حطيت الحمص، قلت لكم الحمص عندي طيب. بعد ما طابت البطاطا نتاعي والدجاج، نحي الدجاج، تحبوا تقليوه تحبوا تخليوه هكاك. انا راح عليا الحال ما قليتوش، كنت راح نقليه وليت رديته هكاك برك. حطيت البروكلو نتاعي في la sauce، رجعت الدجاج هذاك مع البروكلو باش يدي نكهة البروكلو. نكسر عليه عظمه على la sauce تاعي باه يتقلي شوي. قصيت فيه راس فلفل هكا باش يعطيني البنه. الفلفل تاعي ماهوش حار، ما تخافوش منه. نخلط العظمة نتاعي في la sauce مليح. نرجعو 5 دقائق فوق النار ونطفي عليه. هذا هو la sauce نتاعي. هذه هي مرقة البروكلو ب la sauce بيضاء مع البطاطا والحمص. شوفوا كيفاه جات ما شاء الله. سيوها حبيبتي مع البروكلو، هذه الايام رخيص ماهوش غالي، نوعوا به الاكلات نتاعنا. مع الشتا نحبوا حاجة هكا سخونة تفور كيما راكم تشوفوا في la sauce تاعي جا بنين مع الخميره جي ما شاء الله. ان شاء الله تسيوها وتعجب لكم. ما بقى ما نقول لكم شكرا على المتابعة حبيبتي، باي باي.